هذا الحجي ما كان عنده مروحة، فساوى المروحة من عصاية الملفوف. اجى جاره تنمر عليه وصيح عليه كمان وبهدله كمان. اجى الشب حكى له راح اعمل لك احسن مروحة بالعالم. خلينا نشوف شو نوع المروحة اللي راح يساويها الشب من الخشب، راح تطلع حلوة ولا لا. فسؤالي لإلك فقط، اللي عندهم الجرأة، إذا أنت عندك الجرأة تكتب لي بالكومنتات شو نوع السيارة اللي عندكم. إذا عندك الجرأة اكتب لي بالكومنتات شو نوع السيارة اللي عندكم. ويا رب كل واحد حط like وحرك ال explore ترزقون أحسن سيارة وأقوى سيارة وأجدد سيارة بالعالم. فقط اللي بيحطوا like وحركة ال explore ترزقون أحسن سيارة بالعالم. خلينا نشوف المروحة اللي راح يساويها الشب من الخشب، إذا طلعت حلوة كلياتنا بدنا نحط like وحركة ال explore. فخلينا نشوف ردة فعل الحجي، راح تنبسط ولا لا؟ الحجي راح ينبسط ولا لا؟ wow، أول like مني، وازرع الخير وين ما كان. wow حلو يجنن.